شنو احوالك يا عربي؟ قلت لك شنو احوالك؟ شبيك عربي؟ ما بيا شيء. هربة من وجهي؟ مش نشوف خالتي شريفة. باردة الدنيا خارجة بالصغير هكا. توا وليت خايفة عليه الصغيرة. علاش بيني هاشم ما نحسش؟ عربية لو عندي قلب اما راني وقت وخفت من الكلامات. وهكت ما وهكتش، أنا ولدي ما نسلمش فيه. شكون قالك سلم فيه؟ أماني عبود. عربية أنا عمري ما حبيتك. أنا بيدي مش عارف روحي شنو نحب. أنا حبيت نتهنى معاك كهو. حبيت كيما الناس الكل ناخو مراة ونعمر الدار من غير مشاكل. معناه الصغير هذا هو المشاكل. مليك مسكين لا عملت لا يد ولا ساقه. أنا اللي غلطت وأني حاشم على روحي. سامحني عربية، سامحني وارجع لدارك. ومن اليوم ولدك هو ولدي.